لاباس عليكم؟ صحيحه مزيانه وكلشي مزيان. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير واموركم على احسن ما يرام. بالنسبه للفيديو ديال اليوم غادي ندير معكم كيكه الحامض اللي كتجي رائعه كيف ما كتشوفوا، سهله في التحضير، زوينه بزاف، هشيشه ولذيذه لذيذه لذيذه، بمكونات بسيطه جدا جدا، كتجي مقرمشه من برا وهشيشه من الداخل، رائعه جدا وبمكونات بسيطه. هاد لو كيك هذا كيجي لذيذ بزاف وهشيش وبنين بنين بنين، وكيف ما قلت لكم راه سهل في التحضير وبمكونات بسيطه. وشوفوا كيدوز فيه الموس، كيجري، كيجي من اروع ما يكون. شوفوا معايا من الداخل كيفاش كيكون، شوفوا معايا. اذا رطب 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 جدا، رائع. والريحه ما نقول لكمش، راه واحد الريحه يا البنات، واحد النكهه فيه ديال الحامض رائعه جدا. وكيف ما كتلاحظوا انه مقرمش من برا ومن الداخل كيكون رطيب بزاف. اذا الا بغيتوا تشوفوا الطريقه والمقادير ديال هذا الكيك بقاو معايا الى اخر الفيديو. نبداو على بركه الله بالمقادير اللي غادي نحتاجوا لها. 4 البيضات لازم يكونوا بحراره المطبخ. نحتاجوا كاس عنبه ديال الزيت عامر، كاس ونصف من السكر سنيده عنبه كذلك. نحتاجوا ربع كاس عنبه ديال عصير الحامض بما اننا غادي نديروا الكيك ديالنا بنكهه الحامض. ونحتاجوا قشره حامضه مبشوره على هذا الشكل هذا. كذلك عندنا 2 اكياس من الخميره الحلويات مجموعهم 14 غرام. قبيصه ديال الملح، وعندنا 2 كؤوس عنبه ديال الدقيق عامرين، دقيق الخاص بالحلويات. كذلك غادي نحتاج واحد مبشور حامضه اخرى وملعقه كبيره ديال السكر اللي غادي نديروها في لو مول ديالنا. بالنسبه لي انا غادي نستعمل هذا المول، هذا المول العادي اللي كنصايبوا فيه الكيك، والامهات ديالنا من بكري هما كيصاوبوه فيه. يعني اي مول عندكم تقدروا تستعملوا. غادي نجيب هذيك الملعقه ديال السكر ومبشور ديال الحامض وغادي نخلطهم بحال هكا بجوج. هاد الثنائي غادي يعطيونا واحد القشره اولا واحد الطبقه في الكيك مقرمشه منكهه بالحامض وكتجي رائعه جدا في هذا لو كيك هذا. اذا غادي نخلط كيف ما كتشوفوا، خلط السكر مع مبشور الحامض على هذا الشكل، وغادي نحاول نوزعو في هذا المول كله بهذه الطريقه هذه. فوالا حبيباتي، من بعد ما وزعت داك السكر وديك قشره الحامض على المول كامل، دابا غادي ناخذو نديرو في الثلاجه يبرد بلا ما وجدت لو كيك ديالي. هنا خديت 4 بيضات، غادي نضيف لهم قبيصه الملح. البيض دائما البنات يكون بحراره المطبخ، قبيصه الملح. وغادي نضيف كاس ونصف من السكر. السكر كيبقى بطبيعه الحال على حسب الرغبه، على حسب الذوق، ولكن هذا الكيك كيجي فيه كاس ونصف هو هذاك في المذاق. وغادي نبدا تنضرب جيدا هذا البيض حتى كيضاعف الحجم ديالو وكيبيض. عاد كنوقف. تقدروا ديروه بالباتور، تقدروا ديروه فقط باليد، غير كيشد لكم الوقت اكثر. كيف ما تقدروه ديروه في الغراف ديال الاله ديال الطحانه ديالكم، كذلك كيصدق مزيان. اذا انا غادي نضربه حتى كيضاعف الحجم ديالو. اذا شوفوا معايا البنات كيفاش ضاعف الحجم ديالو ورجع اللون ديالو ابيض، يعني ما بقاش اصفر بداك اصفر البيض. فوالا هذه هي الطريقه الصحيحه. هنا شحال ما كان البيض بحراره المطبخ راه كيساعدكم بزاف. الان غادي نبدا تنضيف، انا كنضرب وكنضيف الزيت شويه بشويه حتى كنسالي هاد الكاس اللي عندي عنبه كامل. فوالا من بعد ما خلطنا الزيت غادي نجيب واحد الطاوه على هذا الشكل هذا، غادي نغربل فيها هاد الدقيق اللي عندي. ضروري دائما نغربلو الدقيق هكا باش يتهوى وباش يساعدنا يتخلط بسهوله مع البيض على هذا الشكل. وكنضيف له الخميره باش نغربلها مع هاد الدقيق هذا. كيف ما قلنا 2 كيسان عنبه عامرين ديال الدقيق. فوالا
كنخلط هادشي كله ومن بعد كنضيف له قشره الحامضه اللي خليناها على جنب، وحتى هي كنخلطها مع داك الدقيق وتنبدا تنخلط بالضرب الكهربائي اولا باليدوي. كنخلط وانا كنضيف شويه بشويه الدقيق حتى كنكمل الكميه اللي عندي كلها. اذا شوفوا معايا البنات كيفاش كيرجع ملي كنضيفوا الدقيق، كيجي شويه ثقيل لان عاد غادي نضيفوا داك ربع كاس من عصير الحامض وغادي يخفوا. يعني هذه هي اخر حاجه غادي نديروها، اخر لمسه غنديروها في هذا لو كيك، وهو غادي نضربوا ونضيفوا شويه شويه الحامض حتى كيتخلط الكل جيدا. فوالا البنات لو كيك هو واجد، او عجينه الكيكه هي واجده من بعد ما ضربناها مزيان. شوفوا كيفاش كتجي، ما كتجي لا دقيقه لا ثقيله لا خفيفه. فوالا الان غادي نشعل الفران لان الفران ديالي خصو ما يكونش سخون بزاف، يعني يكون متوسط الحراره. غادي نشعل الفران وغادي نجيب لو مول من الثلاجه اللي غادي نصب فيه هذا الخليط. المول ديالي ها هو، من بعد ما درتو في الثلاجه عرفتو ريحه الحامض، القشره ديال الحامض راه طالقه واحد الريحه زوينه بزاف. اذا غادي نصب دابا الخليط ديالي على هذا الشكل في المول كامله بهذه الطريقه هذه. فوالا البنات ما بقى ليا غير ندخل الكيك ديالي في الفرن، الفرن متوسط الحراره كيف ما قلت لكم، ونخليه واحد 35 دقيقه حتى ل 40 دقيقه على حسب الفرن وعلى حسب الكبر ديال المول، ونرجع لكم من بعد ما يطيب. فوالا حبيباتي من بعد ما خرجنا لو كيك ديالنا من الفران، ما نقول لكمش البنات الريحه اللي كيطلقها لذيذه لذيذه بزاف. شوفوا كيفاش كيجي طالع وراه كيجي هشيش بزاف. غادي نجيب نشوف واش طايب من الداخل ولا لا على هذا الشكل. اذا كيف ما كتشوفوا هو طايب من الداخل وهو سخون. غادي نحاول نقلبو في هاد الشبيكه هذه. فوالا حبيباتي شوفوا معايا الجماليه ديال هاد لو كيك، سواء كنخليوه بحال هكا سواء كنقلبوه كيف ما كان في الاول على هاد الشكل هذا. شفتوا معايا كيجي كروسيون من برا وكيجي رطيب رائع من الداخل. شوفوا شحال هشيش من الداخل. شفتوا معايا راه لو كان نزير عليه راه صبعي يدخل فيه. شوف فوالا. اذا غادي نخليه يبرد ونقدمه لكم. كيك الحامض ديالنا ها هو جاهز كيف ما كتشوفوا، كيجي رائع جدا. كيف ما شفتوا الطريقه سهله جدا جدا، بسيطه سريعه التحضير، والاهم كيجي لذيذ وهشيش هشيش بزاف وسهل في التحضير كيف ما شفتوا. نتمنى انكم تجربوه، لان الا جربتوه راه غادي ينال اعجابكم ويولي معتمد عندكم. وكالعاده البنات الا كيعجبكم الفيديو هذه ما تنساوش تابوناو وتلايكيو وتفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد، ونهاركم مبروك.